أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا
نزلا من غفور ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور نزلا من غفور ومن أحسن قولا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين بسم الله الرحمن الرحيم يا فادخلي في عبادي وادخلي جنتي يا